السلام عليكم ورحمة الله. بالنسبة للجدع المشترك الترونكومان، هذا واحد الملخص موجز للكيمياء، ان ريزومي بور لا شيمي ان شاء الله. الأولى هي كمية المادة، لا كونتيتي دو ماتيير. لا كونتيتي دو ماتيير، لا كونتيتي دو ماتيير غادي ندير كاع الخصائص ديالها. لا كونتيتي دو ماتيير الرمز ديالها هو بوتي ان، واليونيتي ديالها اليونيتي الوحدة هي المول. إذن لا كونتيتي دو ماتيير كنرمزو لها بان صغيرة، واليونيتي ديالها يعني الوحدة ديالها هي المول. باش نحسبو هادي عندنا قواعد. القاعدة الأولى هي لاماس على لاماس مولار، يعني هادي كتسمى لاماس الكتلة، وهادي كتسمى لاماس مولار. لاماس مولار هادي الوحدة ديالها اون غرام، هادي الوحدة ديالها غرام على المول، الوحدات ضرورية، وهادي المول. إذن هادي كنديرو نحسبوها لا كونتيتي دو أو لا ماس مولار، كنديرو نحسبوها. إذن عندنا واحد لي كونتيتي دو ماتيير أن التلميذ خصو يعقل عليهم. الأولى هي لا كونتيتي دو ماتيير نتاع الهيدروجين، هي ان غرام بار مول. لا كونتيتي دو ماتيير دو كربون هي 12 غرام على المول. لا كونتيتي دو ماتيير de l'azote هي 14 grammes par mol. Et la dernière, la masse molaire de l'oxygène هي 16 grammes par mol. إذن هاد الربعة خص التلميذ يعقل عليهم. إذن أنهم هامين، هما اللي كنخدمو بهم بزاف تقريبا، والآخرين يقدروا يعطوهم لك، ولكن هادو يعني ساهلين وفي الساعة يتحفظوا. إذن هنايا إلا بغينا نحسبو لا كونتيتي ماتيير باغ إكزومبل نتاع الهيدروجين، لو ديو هيدروجين يعني ثنائي الهيدروجين. شحال عندنا من هيدروجين؟ عندنا جوج، غادي نكتبو جوج في ام اش، وحنا ام اش قلنا هي واحد، وتولي لنا هي جوج غرام على المول. مثلا عطاونا هذا المركب اللي هو C2H4O2، بغينا نحسبو لا كونتيتي دو ماتيير نتاع لا ماس مولار نتاع هذا. عندنا جوج نتاع ام سي، يعني جوج ام سي، زائد عندنا 4 ام اش، 4 ام اش، زائد جوج ام او، جوج ام او، ويبقى عملية التعويض. 12 بجوج هي 24، 4 في واحد هي 4، جوج ب 16 هي 32. إذن المجموع هو 60 غرام على المول. من القاعدة الثانية بالنسبة للكونتيتي دو ماتيير ان، عندنا القاعدة الأولى درناها ام على ام، القاعدة الثانية هي ان على ان ا. هاد ان ا سميتها لو نومبر دافوغادرو، افوغادرو، ثابتة افوغادرو، اللي هي 6.023 فوا 10 مول موان زان. إذن كمية المادة ان لو نومبر دي نويو، و ان لا كونتيتي دو ماتيير. هادي لا دوزيام فورمول. لا تروازيام فورمول سي أو القاعدة الثالثة هي في على في ام. هذا سي لو فوليوم، وهذا سي لو فوليوم مولار، لو فوليوم مولار. إذن هذا لو فوليوم مولار il dépend de la température. إذن إما إيكال 22,4 litres par mol ou bien 25 litres par mol, ça dépend de température. Et donc la quatrième question maintenant on va donner, c'est la relation entre N et la concentration molaire. La concentration molaire, on note par la concentration molaire, c'est un résumé molaire, on note par C. Pour le calculer, c'est la quantité de matière divisée par le volume. Idem, voilà la concentration molaire. Donc la quatrième, on peut déduire la quatrième, c'est la concentration fois le volume de la solution, fois le volume de la solution. D'autres, la densité D égale à M d'un corps qui a le même volume avec M de l'eau, ou bien égale à ρ du corps sur ρ de l'eau. Donc la quantité ou la densité, c'est une valeur sans unité qu'on peut l'exprimer en fonction de la masse d'un corps et la masse de l'eau, et dont le volume sont égaux, ou bien la masse volumique de corps sur la masse volumique d'eau. Donc c'est un petit résumé, on arrête là. Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.